Bonjour tout le monde. Alors parmi les sites les غادي نديروهم في السيري ديال الرواسة. Alors pour gagner les roubles يعني كاين هاد لو سيت ديال كاش سيرف. انا مجرباه دونك حتى هو سيت صادق. اللي ربحتيه ديال الروبل كيصيفطوا لك الباير ديالك ميم با 12 ساعه. دونك هاد لي سيت كاملين ديال لي روس غادي تلقاوهم في واحد البلاي ليست بوحدها. الو غنحاول ندير لكم 10 ديال لي سيت، كل سيت حاولوا في النهار تجمعوا 75 في كل واحد فيهم. ليكيفالون ديال 10 دولار للنهار. دونك سي تري بيان بور ان 18 ans. الوغ هاد لو سيت داير بحال هكا. دونك هو بيان سور كيطلع لكم بالروسيه، ديما كتمشي دير له لا تراديكسيون en français ولا en arabe ولا en anglais. c'est ce que vous voulez. زعما لا لونغ كامله اللي بغيتو كتمشيو لهاد لي 3 بوين وكديروا لا لونغ اللي بغيتو. ابري كدير كاين عندك سوا سيزير سوا لونغيسترمون. الوغ انا دخلت بهاد لو كونت ديمو هذا غير باش نوريكم كيفاش ديجا درت فيه. كتدخل جيميل ديالك، كدير المو دو باس، كتكونفيرم المو دو باس وكتدخل واحد الكابتشا باش يتاكد كو ماشي روبوت. دونك باغ لا سويت كتدخل. الوغ ها هو فيه 0 روبل. هذا غير ديمو غادي نجربو به. الوغ شنو كدير فيه؟ كاين عندك هنا ديال سورفون. هذه سورفون كتشوف لي بوبليسيتي وكتربح اليوم. باغ اكزومبل غنشوفو هذا ها هو 4 كتشوفوهم غير 5 سكوند. ها هي ابري كتعطيك هاد لا كيسيون باش يتاكد كو فو نيت با ان روبوت صافي. دونك ها هي دازت. الوغ ها هو ملي شفنا ديك البوبليسيتي 5 سكوند هي دازت عندنا 0.01 روبل. كاين بلوس لانفيني ديال لي بوب كتبقى كدوز عليهم كاملين، وكل بوب كيديك الان سيت كل وحده. و مثلا هذاك لو سيت اللي كنا شفناه هو هذا كيديك السيت اخر اللي فيه عاوتاني بحال هاد لو كان. ها هو gain simple sans investissement. الوغ ها هو بوغ هذا فيه الوغ 925 هي هادي. اتس اوكي. دونك ها هو مثلا دانا لهاد لو سيت. هاد لو سيت لي بيي الناس اللي خلصوا هما هادو، لي فيو هما هادو، لي بونus reçus لي زيتيزاتور. يعني كيدوك لدي سيت اللي كيكونوا حتى هما زوينين اللي كتقدر تعاود دير فيهم لونغيسترمون وتدخل تخدم فيهم. الوغ اني هادو هما لي بوبليسيتي ديالهم. دونك ما كايناش شي حاجه غير اخلاقيه. كاع لي بوبليسيتي ديالهم زوينين كيدوك لدي سيت اللي كتقدر دير فيهم افيليات ماركتينغ ولا دروب شوبين ولا ميم دي ترافو بور لي ديبيتون يعني اللي ما عارفينش هاد لي تكنيك. سوفي فيهم بور غير تشوف غير دي بوبليسيتي ولا تفرج في دي فيديو ولا دير دي تاش سامبل. الوغ نكملوا في لو سيت ديالنا ديال كاش سيرف. الوغ كما قلنا كاين هادي ديال سورفون يعني كاينه بليس لانفيني ديال الاشعارات. الوغ ملي كدوزهم سينو انا الحاجه اللي كتعجبني من غيرها كاينه واحد البونيس ديال 30 مينوت. هادي كتدخل كتاكتيفيها كل 30 مينوت كيزيدك دي روبل غراتويتمون بحال الوفاء انك بقيتي خدام فيه. الوغ غير كتدخل كتخلي هاد الاشعار تاعك يسالي. الوغ هكا كيخدم البونيس كتخليه. الوغ انا باش ما نطولش في الفيديو بزاف غنشرح لكم لي تاش. الوغ ها هي هادي باسي لو بوب. ها هو لو بونيس. دونك انت كتبقى كتسنى البوب. انا اللي بقيت كنتسنى غادي نتعطر شويه وغادي نطول الفيديو. الوغ نمشيو لي تاش اللي كيهموني انا واللي كيعجبوني واللي كيجوني دغيا كنجمع فيهم ديك 75 روبل. الوغ لي تاش ها هما لي تاش اللي عندك.
inscription simple كتربح على 0,15 super projet Jubic هذا pas d'activité كيقولك غير دير l'inscription كتربح 0,5 روبل هذا حتى هو enregistrement facile pas d'activité ما تطلبش منك انك تخدم فيه ولا شي حاجه ناخذ هذا باغ اكزومبل ديما traduction en français. Alors c'est quoi la tâche كتدخل هاد le lien كدير il suffit de s'inscrire et de m'envoyer le nom d'utilisateur يعني غير كدير l'inscription في هاد le site وكتعطيه السميه ديال l'utilisateur صافي that's all دونك كتحاول تدخل هاد le site ندخلوا له هذا golden click كدير فوالا register هيا alors هنايا في كدير لي انسكريبسيون دونك كدير فول نيم لادريس ميل كونفيرميها يوزر نيم باسورد كونفيرم كدير الكابتشا بيرفكت ماني هذه اوبشنال يعني ما تقدرش تعمرها الباير يعني اوبشنال ماشي ضروري المهم اللي ضروري هما هادو انا نعمرهم دغيا اي جو ريفيان alors une fois كندير هذيك لاطاج كتولي عندي هنا شيك كومبليمون ها هي فوالا سي ايشي هنا في لي ستاتيستيك ديالي ها هي فوالا ها هي لاطاج اللي درت انايا هادي اون فوا ساليتها صيفط صيفط البرودكتور ديال هاد لاطاج صيفط له شنو طالب مني غير النيك نيم ديال ديال لو كونط باش درت الانسكريبسيون هذاك لو سيت ديال golden click دابا نهضر عليه تا هو زوين دونك سي تو دونك انت كتنزل على لي طاش كاملين كديرهم لي طاش هما اللي كيجوني انا دغيا ساهلين كاين لي طاش اللي فيها 5 روبل 3 روبل 0.5 ودغيا كدير الانسكريبسيون في بزاف ديال لي سيت اللي اصلا مزيانين يعني ماشي كتضيع الوقت الوغ ندوزو مثلا فاش كتبغي تخرج الفلوس ديالك كتصيفطهم للباير الوغ كدير سو ديزيستي هنايا فوالا لو مونطون حتى توصل ل2 روبل هي ابارتيغ ديال 2 روبل يعني واحد الخدمه ديال دغيا واحد 10 مينوت بحال هكا ندير دي طاش هنا وهنا هادوك لي طاش دغيا كيتفيريفاو ان فوا كيتكونيكطا مول لاطاش اللي هو دايرها يعني هذاك البرودكتور ديال هذيك لاطاش ان فوا كيتكونيكطا كيشوف لاطاش ديالك واش درتيها على حقه وطريقه كيصيفط لك مثلا الا خدمتي غير طاش 2 طاش مثلا كل طاش كل وحده فيها روبل ها هي 2 روبل دغيا وصلتي كتقدر تصيفطها وكتوصلك قل من 12 ساعه وباش ملي توصل 2 روبل هذه اللي كاينه بالحمر كتولي بالخضر ان فوا كتكليكي عليها كيقولك دخل ليا نيميرو ديال الباير ديالك اللي كيبدا بي كذا يعني كل واحد والباير ديالو باش كيبدا ان فوا كتصيفطوا له ميم با واحد ما كاملاش 12 ساعه قل كاين ساعه ساعتين 3 سوايع كل مره واش كيصيفطوا لك كيتحولوا من الروبل كيتحولوا للدولار كيجيو للكونت ديالك وما كيكون حتى شي اقتطاع الوغ سي تو بوغ هنايا الحوايج زوينين اللي عجبتني ان هذا لو سيت كيعاون حتى الناس اللي عندهم افيليات ماركتين ولا كيبغيو ولا عندهم
ان بروجي ولا عندهم شي حاجه كينفعهم. باسكو هنا اجوتي ان سيت الا بغيتي دير بوبليسيتي لشي سيت ولا شي حاجه كتقدر انت مثلا جمعتي هذوك لي روبل ولي كتولي كتانفيستي في هذاك لو سيت ديالك انت هنا. ولا دي ميسيون مثلا عندك محتاج ريفيرال، كاين بزاف ديال لي سيت كتوصل كتجمع فيه مثلا 200 دولار ولا 300 دولار كيقول لك ما تخرج حتى تدير ليا الريفيرالز. وقعت لي انا ما مره ما جوج وكتولي كتابوندوني كاع، كيقول لك حتى تدخل ليا واحد 40 واحد وسي دور باش تدخل 40 واحد. الوغ كتجي هنايا ساهله كدير اجوتي اون تاش وكتحط هذاك لو سيت يدير فيه لانسكريبسيون 40 واحد هيا ولات عندك الريفيرالز. دونك هذا حل هذاك المشكل ديال باش تخرج فلوسك، يعني الناس اللي عندهم هاد لو بروبليم. الوغ sinon pour sinon c'est ça pour هاد لو سيت. دونك هذا site fiable cash surf. Alors c'est tout. Alors merci de votre attention, à la prochaine inchallah.